صباح الخير عليكم والله، مسا الخير عليكم. إن شاء الله تكونوا كامل لاباس، إن شاء الله يلقاكم الفيديو نتاعي هذا رايحين ومهنيين وين ما راكم تبعوا فيا. اليوم إن شاء الله راح نديروا هاد الفطيرة الرائعة، فطيرة محشية بذوق الشاورما، يعني ما راحش تفرقوا بينها وبين الشاورما، وفي نفس الوقت مشبعة، يعني راح تشبع، تقدري تكتفي بها كغدا ولا عشاء. ما تقدميها تقدري مع حتى حاجة صوفك زعما ديسير ولا غازوز ولا ليسونسيال. نروحو ان شاء الله للمقادير تاع هاد الفطيره ولا الخبز المحشي. اول حاجه عندي كميه من لي زيسكالوب، انا درت حوالي صدر نقص منه غير شويه. قطعته بهذا الشكل، يعني قطعته رقيق شويه. ولا هنا عندي توابل اللي نحتاجهم هما السكر، شويه سكر حار، شويه زنجبيل، شويه توابل الشاورما، فلفل مطحون احمر، وعندي لهنا زنجبيل مرحي، وعندي ملح وفلفل اسود وكمون، وعندي شوية قرفة وكمية من الطماطم المصبرة، حوالي نص مغرفة كبيرة، يعني كي تكيلو بالمغرفة الكبيرة راح تعطيكم حوالي نص مغرفة في هذه الكمية نتاع صدر كامل تاع دجاج. صدقوني هذه التتبيلة راح تعطيكم نكهة روعة للدجاج، يعني جربوها وادعيولي برك. المهم راح نفرغ كامل لي زيبيس، حتى ما يكونش عندك توابل شاورما معليش نقدروا نستغناو عليه، ماهوش ضروري. تقدري تضيفي لها شوية نتاع هريسة إذا كنتي تحبي الحرور يعني. المهم راح نديرهم، فرغتهم في الدجاج تاعي، هذيك لي زيبيس يعني راح نتبل بهم الدجاج نتاعي. وراني درت لهم الحليب، عندي لهنا كمية نتاع حليب راح نشمخ بها لي زيسكالوب تاوعي، ونحرك مليح هكذا برك، ونزيد لها شوية نتاع الزيت، يعني قيس 2 مغارف 3 مغارف، ليسونسيال كمية صغيرة نتاع زيت، ما راحش ندير بزاف. قيس ما يتبل لي الدجاج، ونحرك مليح الدجاج نتاعي مع لي زيبيس وطوماطيش هذيك اللي درتها، ونحطهم اكوتي، نخليهم يتشربوا. من الاحسن يعني ديروها شويه الافونس، سي بور سا انا بديت بها لهنا هي الاولى، ونحطها اكوتي. من بعد ان شاء الله نرجع ليها. كما قلت لكم هذه الفطيره بنينه بالبزاف، راح تعجب الاولاد والكبار، خاصه بما اننا في فتره امتحانات، يعني مليحه الوحده كي تفرح بها وليداتها. نروحو للعجينة. العجينة واش عندي كاس ونص تاع حليب دافي، راني درت كاس ونص، راح نزيد معاهم غرفة كبيرة تاع خميرة تاع تاع المطلوع، الخميرة العادي تاعنا، وراح نزيدلو مغرفة نتاع سكر، سكر حرش تاني عادي. نخلط المكونات مع بعضها كيما مالفين، يعني كيما مالفة نخدم تقريبا المخبوزات، برك شوية العجينة ديفيغونت. المهم درت لها لهنا حوالي نص كاس تاع زيت، كما راكم تشوفوا نفس الكاس اللي كيلت به، درت شوية أقل من نص بإصبع، يعني ما كملتش نص كاس كامل، درت أقل من نص شوية، وراني نحرك. ومن بعد رحت نزيد في الفرينة، زدت شوية نتاع فرينة، راح نزيد فوقها الملح، حبيتش نديرو في الأول باش ما تخلطليش مع الخميرة، وحابة الخميرة نتاعي تخدم خدمتها. ومن بعد لم كيما نقولوا حتى تولي لي اون بات، لم بالفرينة كيما راكم تشوفوا، لم بالفرينة حتى تولي لي اون بات ليس، يعني تجينا واحد لابات تهبل لابات تاعها تجي على الكيف. نبقاو نلمو غير بشوي، نضيفو الفرينة تدريجيا كيما راكم تشوفوا، وفي نفس الوقت راني نحاول ندلك في لابات نتاعي، يعني مع انها ما تحتاجش انك تدلكيها، مي كيما راكم تشوفوا هذه هي لابات نتاعي. شوفوا كيفاش راهي رطبة ما شاء الله. هاي لاباس نتاعي راح نغطيها ونخليها تخمر، برك ما ديروها ناشفه بزاف، ما ديروها جاريه. انا هنايا راني درت لها شويه زيت، حبيت نوريكم هذه الخطوه تعودوا تنساوها، وغطيتها وخليتها. نروح لهنا، انا بعد ما قليت البطاطا ديجا كنت محضره البطاطا، يعني للامانه المقله ديجا راني مشوهه بالزيت تاع البطاطا، قليتها وحطيتها اكوتي. رحت درت فيها هذيك الماغيناد نتاعي، وهنايا شفتوني شللت الطبسي برك شويه، درت له شويه نتاع الماء، وزدتها الماغيناد الماء كما نقولوا غير كميه قليله تاع شللت الطبسي اللي كانت فيه سكالوب، يعني هذه الخطوه ماشي ضروريه، ليسونسيال. ايا هنايا ومن بعد رحت بعد ما طابت لي الماغيناد نتاعي، يعني راه وجد لي هذاك السكالوب هذاك حطيته. رحت هنايا زعما كنت راح نحطو، وليت تفكرت بلي لازم نمسح البلان دو ترافاي، عاودت مسحت وين راح نخدم، بعدت هذيك اللي كانت فيها العجين، بعدتها ومسحت وين راح نخدم، وقسمت لاباط نتاعي على زوج. شوفوا للامانه انا جاتني وحده كبيره ودرت وحده صغيره للولاد، درتها لهم سبيسيال، ما درتش فيها البصل، يعني باش نكونوا في الصوره برك. صافي هذه كما قلت لكم تكفي وتفضل، والله يعني احنا عشات العائله وفضلت، درت معاها شويه شوربه، ما كلاها حتى واحد، كامل كلاو لي، هزوهم جوغ دي ساندويتش داروها. المهم راني نحل فيها، حليت القرصه الاولى كما راكم تشوفوا،
نحلها، نحاول أني نحلها شكل دائري، سينو ماشي شرط باسكو من بعد راح تتحكمي فيها بالموس عادي، يعني راح تقطعي العجينة كيما تحبي نتيا. المهم ما ترقوهاش بزاف باسكو كون ترقوها راح تخرجوا 2 قروص ولا 3. أو ميم هكذاك تكون شغل كي طيب من بعد تكون مشبعة، تشبع يعني. أني حليتها حطيتها في بابي كويسون كيما راكم تشوفوا في بلاطو اللي راح يفوت للفور، ورحت جبت الماريناد تاعي سمحولي سمحولي، رحت جبت هاذيك السكالوب ماغيني ولا السكالوب بذوق الشاورما ولا تقدروا تسميوه واش حبيتو باسكو تاع الصح تجي فيها لوغو تاع الشاورما، وفرشته ستفتو هكذا في هذيك الخبزة اللي كنت ديجا فرشتها، ومن بعد زدت لها البطاطا. البطاطا راح تزكي يعني اختياري، الحشو تقدري ما تزيديهاش، راح تزكي ومام الولاد يحبوها يعني ما راحش وزدت لها لهنا البصل ني كنت قطعته كيما راكم تشوفوا، قطعته هكذا بهذا الشكل رقيق شويه، ودرته من الفوق يعني عشوائي في الخبزه نتاعي منا ومنا. راح نزيد لها ثاني جبن مثلثات كان متوفر عندي، نتوما اختياري اذا كان مش متوفر عندكم تقدروا تستغنوا عليه ماهوش ضروري. وراح نزيد لها كيما تقدري حتى تخدمي كريمة الجبن وديريها من الفوق راح تعطيها نكهة روعة ثاني. أنا هنا كنت شوي غاصبة سي بوغ سا ما خدمت لا كريمة لا والو، سينو مالفا نديرها بالكريمة تجي تحفة. ولهنا زدت لها الجبن المبشور يعني ثاني اختياري، مي من الأحسن نديروه. أني نقول لكم شغل الحاجة اللي اختيارية، والحاجة تقدري تزيدي طماطم طماطيش كيما نقولوا الحب وتقطعيها قطع صغار بتيدي وتزيديها ثاني تضيف لها نكهة روعة. أنا برك الزوج تاعي شوية ما يحبش هذاك طماطيش ما زدتهاش. البصل ضروري نديرها في الشتا نموت عليها في الشتا توجور نقول انتيبيوتيك. المهم حليت القرصة الثانية كيما شفتوا قدامكم، ورحت حطيتها فوق هذيك القرصة الأولى، وراني نحاول هكذا نلصقهم غير بيدي برك العجينة راهي رطبة خفيفة تسخف ديجا وانا نخدم فيها تنفح لك الخدمة شغل تحبي كنت تصيبي تبقاي تخدمي في هذه لابات. ورحت نريقل فيها كيما قلت لكم بالموس برك ريقلوها، نحيو هذوك لي باوا الزوائد هذوك هذه هي نحيهم هكذا ونحاول كيما نقولوا نشكلها شكل دائري. عينك يا ميزانك برك يعني ماشي شرط. المهم راح ندهنها من الفوق بشويه بيض نكون درت له شويه نتاع لافاني، والتزيين اختياري تقدري ديري فيها شويه جلجلان من الفوق تقدري ديري شويه سانوج نتي واش كان متوفر عندك يعني. أنايا زينتها بشوية بصل فضلت لي مقطعة كيما قلت لكم، فضلت فطيرة واحدة أخرى صغيورة بصح ما نقدرش ندير فيها البصل باسكو ولادي ما يحبوش البصل. هنايا غير علمت برك بيدي جو الشكل برك تقدروا تستغناو عليها يعني هذه الوصفة ماشي ضرورية كيما ديروها نورمال غير هكذا برك قيسمة كيما نقولوا نزينها يجيني سهل التزيين نتاعها. هذه هي الوصفة تاع اليوم. ومن بعد كنت هنا ديجا راني مشعلة الفور تاعي راهو حامي، نطيبوها من التحت أكيد يعني درجة حرارة تكون مرتفعة، نطيبها من التحت ومن بعد أنا نشوفها طابت لي وأنا نشعل عليها من الفوق تحمر لي جوست تحمر لي ونخرجوها. ما فيها فن ما والو يعني حاجة خفيفة ظريفة وسهلة وأي ربة بيت إن شاء الله تقدر تجربها. المهم لأول مرة تشوف الفيديو نتاعي ما عليها غير دير لي جيم على الفيديو، خليوا لي تعليقاتكم مزينات نحتاج تعليقاتكم نشوف آرائكم نشوف يعني واش راكم عجبتكم الوصفة ما عجبتكمش عادي نتقبل أي نقد إن شاء الله بناء راني هنا بكل صدر رحب. واش راح نقول لكم تهلاو في رواحكم نتلاقاو إن شاء الله في فيديوهات واحدة أخرى إن شاء الله راه مازال كاين جديد في القناة خاصة في هذا الفصل تاع الشتاء هذا والبرد، نحاول إن شاء الله نوفر لكم وصفات اقتصادية وبنينة. زينتها كما راكم تشوفوا من الفوق هي طابت لي وانايا من الفوق درت شوية زيت زيتون كما قلت لكم شتا نعود توجور نخمم غير في الحوايج الطبيعيه تلقاوني كي العجايز هاني درت لها من الفوق شويه تاع زيت الزيتون وقطعتها وقدمتها وشهيه طيبه وخرجت لي روعه كما قلت لكم هناتني من العشاء والغداء ما كان له تزيدي معها حتى حاجه واحده اخرى. اتهلاو في رواحكم حبوباتي الغاليات في فيديو واحد اخر ان شاء الله نتلاقاو لكنا حيين ان شاء الله طبعا. اش راح نقول لكم نحبكم كامل خليوا لي جمع على لا فيديو اللي اول مره تشوفني ما عليها غير دير لي ابوني وتفعل الجرس باش يلحقوها الوصفات نتاوعي. تهلاو في رواحكم كامل. هنايا بعد ما كوبيتها ما حبيتش نخلي تفوتكم اللقطه سلام البنات.